السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي ندير واحد المقلب الراجلي. كان بغيت نشوف ردة الفعل ديالو. هو دابا راه طالع في الدروج جاي من الخدمة. والمقلب اللي غندير له هو ديال الطيور. عرفتي البنات، هو مربي الطيور في الدار، كيحماق على الطيور. عرفتي راه déjà دابزنا عليهم بزاف د المرات، كنقولوا حيدهم من الدار حيدهم. ودابا بحكم عندي بنيته صغيرة راكم عارفين كنخاف عليها لا تمرض ولا شي حاجة. دابا غنجي راه بدلتهم، شوفوا معايا هاد القفوصه خويتهم ودرتهم في واحد القفص كبيرة، خبيته لداخل في البيت ديال كرم. ودابا غنجي غنقول له انا يلا دخلت من الزنقة ومشيت بعتهم واحد السيد وجيت. بقاو معايا دابا. انا شوفوا البنات خبيت التليفون في واحد البلاصة ما كتبانش باش نشوف ردة الفعل ديالو. بقاو معايا البنات، ها هو طالع في الدروج. البنات ها هو جا. زيد عليكم السلام. جبتي لي بطاطا؟ شنو هادشي؟ هادو جبرتيني يلاه دخلت من الزنقة. وعلاش؟ ديما كنقول لك حلي المشكل ديال الطيور. انا مشيت اخويا بعتو. او شفتي هذا واحد ديالها، هذا واحد. اش بعتي؟ وراه قلت لك اصاحبي راه عندي البنيته صغيرة. سد بعد الباب. عندي بنيته صغيرة كنقول لك دايما بيعوا محل. انا مشيت بعتو. ما تشاورتي، ما تشاورتي مع شي واحد. دايما كنقول لك مع من تشاورتي، مع من تشاورتي. اسمع، هذه هي السلام، مع من تشاورتي. دائما كنقول لك افتح لي مشكل. انا عندي مشكل، بنيته باقا صغيرة كنخاف عليها لا تمرض ولا شي حاجة. شكات عليك هي البنت. انا عارفه البنيته باقا صغيرة. لا واخا باقا صغيرة هي حميد، البنيته باقا صغيرة راه خصها مع من تشاورتي، مع من تشاورتي. صغيرة الدار ماشي كبيرة باش. واش دابا انا اللي ضارب 8 ساعات ديال الخدمة باش تجي تحمقيني دابا انا باش تقولي لي هاد الهضرة هادي هي باش غتلقاني دابا انا؟ حميد انت شوف شحال وحنا مزوجين، شحال وحنا مزوجين. انا وياك مزوجين. اليوم انا فتحت مشكل راسي. هادي 9 سنين انا وياك مزوجين. شوف دابا هاد القفوصه خاويين. شوف كيفاش تشوف لما تعطيهم. مع من تشاورتي، فين ديتيهم؟ هضري معايا، فين ديتيهم، فين ديتيهم، اللي من ديتيهم؟ خرجت للشارع واحد السيد. اللي ديتيهم، ديتيهم المولبيرو. كيبيع. علاش ديتيهم له؟ قال وصافي انا وشوف الراجل. مع من تشاورتي، مع من تشاورتي. جابوا لي ثمن. ما خصنيش انا الثمن، انا ما خصنيش الثمن، ما خصنيش انا الفلوس، ما عندي ما ندير بهم انا. واش انا محتاج الفلوس ديال الطيور؟ انا هذيك الهواية ديالي علاش؟ واش تنخليك على خاطرك؟ علاش تزيتيهم؟ غير البارح، غير البارح كنت كانت في راسك الفكرة انت، من البارح كنتي تهضري على هادشي هذا من البارح. ودائما كنقول لك ما كاين، لا ما تقولي ديما كنقول لك حميد لا شوف لي المشكل ديال الطيور. دابا علاش درتي هادشي هذا؟ وما عندناش نحطوهم، عندنا الدار. واش ماشي حشومه عليك؟ عندنا الدار حميد، فين غنحطوهم؟ واش باغي علاش تبغي تعصبني هكذا؟ علاش؟ ما بغيتش نعصبك، ولكن شوف دائما كنقول لك حميد فتح لي المشكل. دابا انا دابا هذا هو الحل، دابا هذا هو الحل في نظرك. وشنو هو الحل؟ دابا هذا هو الحل. شنو هو الحل؟ ها؟ دابا هذا هو الحل، ديتيهم تما. شنو هو الحل؟ ها؟ شنو هو الحل؟ غادي نولي ندير الطيور. غادي نولي نديرها، غادي نولي نديرها. الا ما درتهمش غادي نديرو انا وياك شي حل. ما غاديش يعجبك الحال. ما غاديش ديرو. انا قلت لك الطيور بعد عليهم. تنهضر معاك هادي شحال من مرة هضرنا على هادشي ديال الطيور، هضرنا عليهم وهضرت معاك يماك وهضر معاك باك، خلاك قال لك خلي راجلك على خاطرو. دائما خليك على واش دائما خليك على خاطرك، دائما خليك على خاطرك. ولكن انا عمرني خسرت لك، عمرني خسرت لك شي حاجة. الطيور انا نديرونجيني شي حاجة. ما نديرونجيش كنتي. انا بالعكس، انا الطيور هما اللي تيريحوني، هذوك هما صحابي. انا عندي شي صحاب حميد دابا اللي عطا الله. انا خرجت عاد تمشي تجيبهم، عاد تمشي تجيبهم عند السيد، عاد تمشي ترجع عند السيد دابا. الا ما رجعتيش عند السيد دابا ما غنتفاهمش انا وياك. دابا غتخرجي معايا تجيب. حميد انا بعتهم صافي، حليت المشكل. ومع من تشاورتي، مع من تشاورتي عيب. تشاورت مع راسي. علاش مع راسك؟ وانا ما تنعني لك والو دابا. راجلي وتاج راسي عزيز عليا، ولكن انا وعلاش درتي؟ علاش انا هذيك الحاجة اللي عزيزه عليا تبغي تحيديها؟ حميد ما تهضرش معايا دابا، ما تهضرش معايا دابا. سالينا الهضرة، ما تزيدش تهضر معايا دابا. انا نخليك على خاطرك، اللي بغيتيها تنجيبها لك، ما عمرني خسرت لك خاطرك. في الاخر انا جاي من الخدمة ملاقياني، احسن حاجة درتيها هي هذه. ودابا غير اجي نهضروا. ما تهضرش معايا. دابا اجي نحلوا المشكل. ما تحل معايا المشكل حليتيه انت بيدك، حليتيه راسك. ودابا غير اجي نشوفوا شنو غادي نديروا. المشكل راسك انت، انا كندير لك مشكل حليتيه. انا عرفتك غتعصب. صافي تهنيتي. انا عرفتك غتعصب. انا عارفاني غنتعصب. علاش درتيهم؟ شنو عندي لك فرصة انا؟ بعد غادي فرصة عينوحهم دابا، عينوحهم خرجوا. ولا جايبه لك فرصة مرجعاها؟ ما بغيتش نبيع لك. لا ولاش مرجعه لك فرصة؟ ما بغاش، قال لي عندي بزاف من داهم يشراو من عندك يبيعوا له حتى الفرصة باش تبقى على خاطرك. قال لي باش تبقى انت مرتاحة. قال لي شنو غندير؟ نخليهم ليا souvenir؟ شنو غندير بهم انا؟ شنو غندير بالقفوصه؟ انا القفوصه ما تيعنيو ليا دابا والو من حيدتي ليا الطيور ديالهم. عطيهم هذاك صاحبك. ما عنديش نعطيهم لصاحبي. واش صاحبي لاش نصدقهم عليه انا؟ لاش نصدقهم على صاحبي؟ علاش تعطيني شي واحد صاحبي انا تيعطيني شي حاجة؟ انا الطيور ديالي انا تنلقى فيهم الهواية ديالي، الراحة ديالي تنلقاها معاهم. علاش خسرتي ليا خاطري؟ واش نخسر لك خاطرك انا؟ حشومه عليك الصراحة، وقسما بالله ما خليتي فيها ما يصلح. وما تزيدش تهضر معايا دابا، صافي صافي. ملي تكوني غادا خارجه هابطة خرجيهم معاك وما تهضرش معايا، صافي سالينا الهضرة. زعما نلوحو صافي، ديهم لوحهم. ياك انت درتي الحل وكمل على الخير ديالك. زعما ضروري نلوحهم. لوحهم، ما نرجعهمش مول الطيور زعما. لوحهم صافي، ما تزيدش تهضر معايا دابا، خليني صافي نمشي نرتاح. ما غتغداش؟ ما غنتغدى، ما بعدي مني دابا، عطيني شي ارتسال. غتغدى معانا؟ ما غنتغدى معاك ما والو، بعدي مني. سيري سكتي بنتك. ما تعصبش صافي، قلت لك انا عرفتك غتعصب، ولكن قلت من بعد غادي تبرد زعما وغادي ما نبردش دابا. انا ما غادي نبرد دابا. الحاجة اللي عتبردني صافي درتيها الحل اللي سلكك، صافي خليني على خاطري دابا. عزازين عليك الطيور بزاف. فين هي البانطوفه ديالي؟ عزازين عليك الطيور بزاف. انا ما عزيزاش عليك؟ عزيزه عليا. انا عزيزه عليك، ولكن ما دابا خسرتي هذيك المعزه. صافي خسرتيها، ما نبقاش عزيزه عليك بعد من دابا. خليوني عليكم، بعد مني تنسى. ناري البنات، عرفتي دخلنا البيت وزدح الباب واحد الزدحه. عرفتي شنو؟ صافي الصراحة بقى فيا، والله الا بقى فيا. غادي نمشي عنده البيت وغنقول له صافي انا دايرة غير الصراحة عاد فهمتي، اول مرة في حياتي كندير له شي مقلب، فهمتي. بقاو معايا خايفة. حميد عافاك فتح الباب غير نهضروا. حميد ودابا انا موجده الغدا على ودك، موجده لك الشلاضه اللي كتعجبك، اجي غير نهضروا، غير نهضروا عافاك. اجي غير نهضروا، لبس عليك واجي من البرد، لبس عليك من البرد واجي. صافي غير خليني، لبس عليك راه غير ضربك البرد. غير خليني يضربني اللي بغا دابا، عيب عني. اجي نهضر معاك واحد الدقيقة، غير نهضر معاك يا حميد وما تزيدش فيه، ما تزيدش فيه صاحبي. اجي نهضر معاك. انا غنخرج دابا غادي نعيط ليماك على هادشي. امي مسكينه ما دارت لك حتى شي حاجة، كاع ما تعيط لها، امي مريضه واللي فيها كافيها. اجي نهضر معاك وصافي. شوف غير اليوم غتجيك صعيبة وغدا غتجيك صعيبة، بعد غدا صافي غتولف مع الوضع وصافي وغتنساهم. انا الطيور ما غاديش نولف، ما غاديش نولف هذوك الطيور. انا عارفه شو، انا عارفه الطيور هما البلية ديالك، ولكن صافي مع الوقت غادي تنساهم. عافاك. راه كيلبس في البيت، نخليه تيلبس باش ما نبينوش. صافي حميد دقيقة. ما بعد مني، خليني صافي، خليني على خاطري دقيقة حميد عافاك، غير نهضروا انا وياك. ما نهضرش معاك صافي، خليني على راحتي صافي. كرم شنو غنديروا معاه دابا؟ ما بغاش يخرج، هو ما لابسش مزيان. حميد خرج غير نهضر معاك. صافي ما تهضرش معايا صافي، بركة صافي سالينا. ياك درتي الحل اللي مسلكك صافي، خليني عليك. هو ال chargeur ديالي. اجي هناك شوف كنصور. حبسي. شنو تتصوري؟ كنصور. علاش تصورني؟ كنصور. واش هادي دايرة ليا اكبر مفاجاة وتقولي لي تصور؟ اش غنصور لك؟ حميد بغيت نقول لك واحد الحاجة. علاش درتي ليا الطيور؟ درت لك مقلب والله ما بعتهم. فين هما؟ والله ما بعتهم. فين هما؟ فين درتيهم؟ باقيين في البلاصة ديالهم، خليتهم في الشرجه على برا، والله ما بعتهم، غير ضحكت معاك. وانا تنقول لك الشرجه. عافاك والله حتى كاينين، انا غادي نوريهم، والله حتى كاينين. درت لك غير مقلب، والله حتى درت لك مقلب. ما تبقاش دير ليا، والله حتى درت لك، والله حتى غير مقلب. حيد خنشوف، حيد نشوف. انا شوف كرم كرم غير ضحكت معاه ولا لا؟ والله حتى غير ضحكت معاك يا حميد. اجي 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 وغير شوف شوف. بلاتي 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 اجي. انت متفق معاها؟ مسكين. لا والله ما اتفق معايا. لا انا اللي درت هادشي، انا اللي درت هادشي. اخر مرة دير لي هادشي هذا. واش ماشي هنا انا ليه البنات؟ انا غير ضحكت معاه والله العظيم، ولكن الصراحة هو جاتو في الشكل، حيت اول مرة في التاريخ نهار اللي زوجنا صراحة ما عمرنا درنا شي مقلب هكا مع بعضياتنا. والصراحة انا كنطلب منك السماحة، حيتاش بصح عرفتي البنات، عرفتي شحال تعصب، راه ما صورت لكمش كلشي. عرفتي ملي دخل البيت راه المهم انا راجلي ملي كيتعصب كتبان فيه بزاف وهذا، وانا الصراحة غير ضحكت معاه، ماشي زعما انا والله ما بعتهم وما عمري ما غادي نبيعهم. اخر مرة ضحك معايا هاد الضحكة، اخر مرة. غير بغينا صاحبي نضحكوا معاك شوية، نديروا l'ambiance. لا ما ضحكتش معايا بهذا. صافي اسمح لي، صافي اخر مرة. ما سمحت لك على قبل لوجي، على قبل لوجي. شكرا. المهم الكبيدات ديالي ما تنساونيش ب j'aime و like و partage، وكنتمنى نشوفهم كي درتيهم وقيلا ريشتيهم ولا شتيهم. لا والله ما ريشتهم مساكن، غير نمشي نشوفهم راهم في الشرجم. ما تنساوش البنات. المهم البنات بنتي كانت كتبكي واضطريت انني نهزها، ما غاديش. المهم هي ما كتبانش. راه هو مشى دابا للبيت باش يتاكد، حيت واخا قلت له انا راه درتهم وداك الشيء ما تاقش بيا، ومشى كي vérifier في البلاصة فين مولف كيحطهم. وكنتمنى منكم تشجعوني كثار كثار كثار، الناس خارج المغرب وداخل المغرب ان شاء الله يا ربي. وقولوا لي في les commentaires كيفاش جاكم المقلب اللي درت للزوج ديالي، وان شاء الله يا ربي قولوا لي مقالب نجربهم بلا ما يشوفنا هو، بلا ما يعيق بينا. المهم كنشكركم بزاف بزاف بزاف، وما تنساونيش، وبغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو حتى يوصل tendance، علاش لا؟ بسلامه الكبيدات، علاش لا؟ خليتكم على خير.